يكون النقاش بين أصحاب الديانات المختلفة بأسلوب راقي ألا وهو الحوار. كان هذا الأخير على مر العصور السبيل لحل النزاعات التي تواجه الجنس البشري، يقوم على مبدأ الاحترام المتبادل والأخذ والعطاء. أولا، ينبغي دخول أرض الحوار الإسلامي المسيحي بنية حسنة وكلام طيب من دون التطرق إلى المواقف السياسية التي من شأنها أن تنشر التوتر بين الطرفين. ثانيا، ضرورة انفتاح العقل والقلب معا مع إبراز الجانب الإيجابي لحوار حيوي وأكثر فاعلية، فمثلا من غير اللائق أن تشعر الطرف الآخر أنك على صواب وهو على خطأ. ثالثا، الابتعاد عن التعصب، لأنه قد يقف عقبة في طريق الحوار وتجد نفسك في معركة لم تخطط دخولها. وأخيرا، قال الله تعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. الهدف من الحوار هو تنمية التعاون والتعايش السلمي بين الحضارات في جو من الحرية، وضمان مستقبل آمن للأجيال القادمة وإحراز التقدم الاجتماعي. ميري، ya jikin Ishaya kuwa? Ishaya ya samu lafiya ai. Na yi mamaki, amma ki duba da rashin kirki. Ishaya fa amma Yakubu ya bai musu kudin magani. Gaskiya Yakubu zai iya zama babban pastor a church nan gaba. Amma sai dai kuma ba zuwa church. Gaskiya yana da kyau mu je mu ji me yasa ba zuwa. Gaskiya. Mun gode da abin da kai wajen gobe Ishaya, amma me yasa baka zuwa church? Ai ni musulmi ne. Kuma abin da ne shine abin da musulunci ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani makwabcinsa wanda yake zubo masa da shara. Wani lokaci bai gan shi ba, ya tambaya yana sai aka ce masa bai lafiya na gurin magani. Ya bayar da kuɗi, aka je aka masa magani ya dawo gida. To nayi koyi da wannan abin ne. Wannan shine koyarwar musulunci. Dama wannan koyarwar musulunci ne? Tabbas wannan shine koyarwar musulunci. السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها في صحيح البخاري قالت: جاء رهط من اليهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: السلام عليكم، ففهمتها فقلت: وعليكم السلام واللعنة. قال صلى الله عليه وسلم: يا عائشة مهلا، فإن الله يأمرنا بالرفق في الأمر كله. في حديث برضو عن جرير رضي الله عنه وأرضاه في صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: من يحرم الرفق يحرم الخير. الرفق في الأمر كله، حتى في النصيحة. في حديث عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه وأرضاه في صحيح البخاري قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. يعني النصيحة مش مقتصرة على أي فئة من الناس، بس بالرفق وباللين. أحبكم في الله.